قبل ما تصوم رمضان لازم تعرف 3 حاجات مهمين جدا علشان صيامك يكون صحيح ومقبول عند ربنا. لازم تعرف متى فرض الصيام على المسلمين، وإيه اللي ممكن يبطل صيامك فورا، وإمتى يكون الصيام حرام. في الفيديو ده هنرد على كل الأسئلة دي. أولا، متى فرض الصيام؟ الصيام فرض على المسلمين في السنة الثانية من الهجرة، يعني بعد ما النبي صلى الله عليه وسلم هاجر للمدينة بسنتين. وربنا سبحانه وتعالى بيقول في القرآن الكريم في سورة البقرة آية 183: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. ومن وقتها أصبح صيام رمضان فرض على كل مسلم بالغ عاقل قادر. ثانيا، متى يكون الصيام مكروه؟ الصيام ممكن يكون مكروه في بعض الحالات، زي صيام يوم الجمعة لوحده، يعني تصوم يوم الجمعة بس من غير ما تصوم يوم قبله ولا يوم بعده. صيام يوم الشك، وده اليوم اللي قبل رمضان، لو الناس مش متأكدة هل رمضان بدأ ولا لا. صيام التطوع لمن يضعف عن واجباته، زي واحد يصوم نافلة لكن ده يخليه يأثر في شغله أو في حق أهله. ثالثا، متى يكون الصيام حرام؟ في أيام لا يجوز فيها الصيام أبدا، زي يوم عيد الفطر، يوم عيد الأضحى، أيام التشريق، ودي ال3 أيام اللي بعد عيد الأضحى 11 و12 و13 من ذي الحجة. والنبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصيام في الأيام دي لأنها أيام أكل وشرب وذكر لله. وكمان يكون الصيام حرام لو المرأة صامت وهي في الحيض أو النفاس، لأن الصيام لا يصح منها في هذه الحالة. رابعا، في حاجات لو حصلت يبطل الصيام، زي الأكل والشرب عمدا، الجماع في نهار رمضان، الاستمناء أو إخراج المني بشهوة، القي المتعمد، نزول دم الحيض أو النفاس، الردة عن الإسلام والعياذ بالله. أما لو كل وشرب ناسيا فالصيام صحيح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فإنما أطعمه الله وسقاه. خامسا، كيف يكون الصيام صحيحا؟ الصيام الصحيح مش بس امتناع عن الأكل والشرب، الصيام الصحيح لازم يكون معاه نية صادقة من الليل، خصوصا في صيام رمضان. الابتعاد عن المعاصي زي الغيبة والنميمة والكذب، حفظ اللسان والعين والقلب، الإكثار من القرآن والدعاء، الإحسان للناس والصدق. لأن رمضان مش جوع وعطش، رمضان تربية وتقوية وقرب من ربنا سبحانه وتعالى. الصيام عبادة عظيمة فرضها الله علينا لتهذيب النفس وتقوية الإيمان. نسأل الله أن يجعلنا من المقبولين في رمضان، وأن يرزقنا صياما صحيحا وقياما مباركا. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والشير واشترك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.